السلام عليكم. في هاد الحصة غنحاولو نتعرفو على كيفاش نستعملو واحد نوع جديد في لي بوطون اللي سميتو توغل بوطون. واحد النوع جديد في لي بوطون سميتو توغل بوطون. دونك غنبداو نكرييو، نشوفو بعدا لا فورم اللي غنصوبو هكا. يعني هاد البوطون تيكون الا كان ماكتيفي تيكون لا كولور ديالو نت عادي، مي اون فوا كتكليك عليه بحال اللي كيديزاكتيفا. كيفاش كيشوف لا كولور ديالو كيفاش كيتبدل، كيبان في لابارونس ديالو على انه ديزاكتيفي. اون جينيرال كنخدموه الا كان شي حاجه اكتيفي ديزاكتيفي كتبدل ليطا من حاجه لحاجه، دونك الومي ولا ايتان ولا شي حاجه بحال هكا. دونك هذا البوطون هذا هو ماشي حنا اللي كنبدلو لا كولور ديالو، راه هو باغ ديفو عنده جوج ديال ليطا. كتكليكي كليك الاول كيعطيك ايطا، كيعطيك كولور. الكليك الثاني يعطيك ايطا فوالا انه راه فيرمي، انه كيبدل لا كولور ديالو. دونك هنايا غنحاولوا نشوفوا كيفاش نقدو نتعاملوا مع هذا البوطون، مع هذا لوبجي هذا. هذا لوبجي غنكريي كونستركتور ديال لا كلاس ديالنا مانيبيولاسيون. جيتو بالبوطون غنديرو هنا جي جي فريم اف ايغال نيو جي فريم. كريو لا فenêtre ديالنا غنسميوها توغل بوطون. غنحدو لا طاي ديال لا فenêtre ديالنا، غنقولو له f.7 سايز ونحدو لا طاي ديالها 300. يعني هو هاد البوطون هذا كيشونجي ستيل ديالو كيتبدل ملي تيكون الومي ولا ايطان. عنده جوج ديال لي ستيل مختلفين، ستيل كيبين على انه الومي وستيل كيبين على انه ايطان. دونك هنايا غنحاولو نديرو f.7 سايز f.7 فيزيبل باش نقدروا نشوفوا لا فenêtre ديالنا 7 فيزيبل ترو f.7. نقدروا ما نستعملوهاش في هذه الحاله هذه، ما نديروش اللي غنخليوه يخدم باللياوت ديالو باغ ديفو. دونك هنا غندير نكري جي توغل بوطون، غندير له جي توغل بوطون هكا بي بوطون ايغال نيو جي توغل بوطون. نعطيوه مباشرة في التكست ديالو اون على اساس انه في الاول باغ ديفو تيكون اون. غنحاولو ناجوتيو هاد البوطون في الفenêtre ديالنا، غنقولو له اف بوان اد بوطون بوان فيرغول اكزيكوتيو ونشوفو شنو الريزولتا. نعيطو بعدا للكونستركتور ديالنا غنقولو له نيو مانيبيولاسيون توغل بوطون هذا بوان فيرغول ان اكزيكوتيو. دونك عطانا البوطون ديالنا ها هو اون. شوفوا ملي كنكليكي كيبدل لا كولور ديالو، ملي كنكليكي كيبدل لا كولور ديالو. دونك جانا على قد لا فنتر ديالنا حيت حنا ما حددنا لا لياوت لا طاي لا حتى شي حاجه. دونك هذا البوطون كيبدل لا طاي ديالو. نقدروا نعطيوه حتى هو لا بوزيسيون ديالو. لا بغينا نديرو سيت لياوت نول الا ما بغيناش يبان كبير f.7 لياوت نول f.7 لياوت نول. اي البوطون غنقولوا له بوطون بوان سيت بوند ونعطيوه لا بوزيسيون ديالو سيت بوند ونعطيوه لا بوزيسيون ديالو دابا 10 لا لارجور نعطيوه كبير شويه باش نشوفو البوطون مزيان، ولا هوتور نديرو حتى هو 100 نكبرو. نحاول نيكزيكوتيو عاوتاني ها هو. دونك ها هو كيشونجي ستيل ديالو، مي نورمالمون ملي يشونجي ستيل ديالو الا كان خصو يبدل حتى التكست ديالو. يعني ملي دابا راه اون غتكون مكتوبه اون، كليكي هكا تولي مكتوبه اوف. دونك هنا هاد البوطون هذا عنده واحد ليطا واش راه سيليكسيوني. دونك عنده واحد ليطا نقدر نعرفوه واش راه سيليكسيوني ولا لا. دونك غندوزو لو بروغراماسيون ديال توغل بوطون. غنقولوا له بي بوطون بوان اد
اكسيون ليستنا ولا نديرو نيو اكسيون ليستنا هكا. هنا غنفيريفيو الا كان البوطون سيليكسيوني if بوطون بوين is selected ها هي. الا كان البوطون كوشي شنو نورمالمون التكست اللي غيبان فيه هو اون، دونك غنقول له بوطون بوين سيت تكست اون هكا. غنديرو else ملي غيكون ديسيليكسيوني غنبينو التكست فيه هو اوف، دونك else غنقولو الا ما كانش سيليكسيوني راه ديسيليكسيوني else بوطون بوين سيت تكست نديرو هنا اوف. نحاولو نتيستيو هادشي ديالنا. كليك شنو دار، واخا نعاود نتيستي نتاكدو. كليك الا كان سيليكسيوني ليطا ديالو قبل ما كتموديفيه واخا، دونك حيت ليفينمون هانتوما باش نتابعو معايا ليفينمون كليك كتوقع، الكليك كتوقع حتى تيبدل هو لا سيليكسيون ديالو، بمعنى نرجع اكزيكوتي دابا اون. ملي غنكليكي راه مازال هو اون، هو راه كيشوف ليطا قبل ما تبدل لا فالور ديالو. يعني هنايا يكفي اننا نمشيو نقولو if not button point is selected نديرو لوبيراسيون بلانفيرس كليكي اوف اون اوف اون. كنتمنى الشرح ديال هاد الكونترول هذا يكون واضح. منساوش اللي عنده شي اسئله ولا اقتراحات ولا شي حاجه ما واضحاش في الشروحات ديالنا يقدر يطلبها منا في لي كومونتير. مرحبا والسلام عليكم.